بحب من وقت لوقت من بعد كل برمتنا بتضيع ارجع اقعد على هالكنبايه واتذكر. يعني هو مشكل اقتصادي شوي، كورونا من ميل ولبنان كله توجه على الزراعه، توجهنا على الزراعه، بس اهم شغله شو بنعرف، شو تعلمنا وشو لازم نعمل بالارض. كل شخص عنده شقفه ارض قالوا له يلا عندك شقفه ارض روح ازرعها. طب شو بزرعها؟ وين ببلش؟ شو بعمل؟ شو هن القصص اللي لازم بلشها تعملها؟ ونحن صرنا تقريبا شي 3 اشهر ببرم وبتعلم كتير. اخذت فيهم نوت وعبالي اخبركم عنهم. بتذكر لين من بسكنتها اللي كانت جرافيك ديزاينر، تركت كل شيء طلعت على الضيعه ربت دجاج وبلشت تزرع على الارض اللي صار لها متروكه اكثر من 40 سنه، وحتى اهتمت بالتفاحات تبع الجيران. انا اسمي لين، هيدا ابني راين، ونحن رجعنا على الطبيعه مثل ما انطوني خبركم. رجعنا نزرع الارض تبعنا، هالارض كان عنا اياها من زمان، بس قررنا السنه كرمال ننتج انتاجنا الشخصي، نكون مكتفين غذائيا ببيتنا. نحن تقريبا 4 عيال، رح نكتفي من هالارض اللي بدنا نزرعها كلنا سوا. بعد تفاحات لبنان ما في، شو حلوين شو مهضومين مبينين اقزام. بتذكر الحرايق الاحراش، هيدي الحلقه بتشوف اللي اكتشفنا فجاه انه تقريبا اكثر من 80 ل 90% من جبال لبنان كانت مجلله، وهلا انتركت وصار فيها شجر، بس ممنوع نقصهم لانه في قانون بيمنع الشخص يرجع يرد الارض على الزراعه باقل من 30 سنه. الناس بتركض بدها تقدم رخص لحتى تقص الشجر. القانون بيمنع قطع الشجر إلا بعد 3 سنين من الحريق بمستندات مثبتة، يعني بده يكون في محضر قوى أمن، محضر مركز أحراج أو غيره، لحتى تتأكد وزارة الزراعة أنه هيدي الأرض انحرقت إلى أكثر من 3 سنين. وفي قانون كمان بيمنع تغيير استخدام الأراضي المحروقة لفترة 30 سنة، وهيدي الشغلة كتير مهمة، وإن شاء الله تكون رادع للناس اللي عم يحرقوا الأراضي ليغيروا وجهة استخدام الأراضي، لأنه مثل ما شفنا هاي الأرض كلها صنوبر بروتة يلي هي من الأنواع الأشجار الصمغية يلي القانون بيمنع قطعها إلا برخص البناء. كفينا على سيدة النورية. الملح، بعد عنا ملح بلبنان، ملح لبنان كتير مهم كتير طيب، منا مضطرين نستعمل ملح جاي من برا. انتوا غيتين عالدير فيكم تشتروا الكيس بس ب2000 وبتكونوا عم بتشجعوا الصناعة. هيدا الملح الخشن، ملح البحر، بالسلطة مع بيض بيطلع أروع ما يكون. منبيع من هون وبيجوا التجار من أنفي بيشتروا، بس الأكثر أنا ببيعه. جورج النجار عايش هون بالملح، بلش مع البي وهلا عم بكفي. بتجوا لعنده على هول الاوض اللي شايفينهم ورا تحت الدير وبتشتروا منه ملح دغري. شيخ عاطف قصه كبيره، طلعت لعنده 3 مرات، واهم شغله الارض المزرعه الصغيره اللي عملها كل انواع الحيوانات هو ومدامته. اسم الله شو حلو هديك. انا عاطف خانسو، اكيد مختاره، وعندي الحمد لله المزرعه متواضعه. طبعا تابعه للمحلات عندي فوق للكوبراتيف. انا بغذي الملحمي وبغذي الخضره من خلال مزرعتي من هون. كل الاشياء اللي زرعها، ورجعت رحت لعنده مره تانية وشفنا كيف بيعملوا القمح. الشوف وبقيه الضيعه بلبنان رجعت على القمح. كنا نسيناه من عشرات السنين، واليوم نقدر نرجع نزرع قمح. حبة الخير والبركة القمح، شو بدي خبرك؟ حبة الشعوب، أكل الشعوب. يعني مين ما يحبش القمح؟ مين مش ما بيهتم بالقمح؟ يعني الشعوب كلها قيمة على حبة البركة هي. كان هي ولا الزيتون؟ يعني طين هاو اثنين طعمة الله سبحانه وتعالى للبشرية، وإن شاء الله يقدروا البشر، إن شاء الله يقدروا هالنعيم اللي فيه. أنا بعرف إنه القمح بيقصوه قص، اللي عم تشوفوا عم تعملوه أنتوا عم بتقبعوه من الأرض. صح. هلا للتقبيع القمح مشان اللي بده عنده مواشي، عنده بقر، عنده شغل بده التبن، بينما القص الحصادي بتشيل القمح وبتضلها ماشي. يعني انت كل هول اللي عم نقبعهم هول اللي بيرجعوا بياكلون البقر.
نزلت على كفرحونه، وبكفرحونه فرجاني برنابيل كيف عنا بلبنان حمص، عنا كتير بنسميه نحن ام قليبانه، كنا انه شوي هون شوي هون ومتروكين، بس الحمص فينا نرجع نزرع حمص، وفينا نحن نقوم باكلاتنا بلا ما نضطر نستورد من المكسيك او المحلات الثانيه. عندك هون جنة صغيرة، يعني عم نحكي عن 800,000 متر، بنبلش بخضار، بدنا نعرف انه في ينابيع، في شجر، ورانا حمص على مد النظر، الناس بلشت ترجع تزرع قمح، يعني بعتقد هيدي شقفة من عدة شقف بلبنان اللي بترجع بترد لبنان على الأساس لما نقول شيء من برا. نحن عم نقول عن لبنان انه هو قطعة سمك، وهذا الشيء اللي نحن بنفتخر فيه. الرملية، ضيعة الرملية ضيعة كتير صغيرة، ضيعة كتير مهضومة، بس كمان فيها أورجانيك، فيها فريز، فيها وايلد ستروبريز، فيها كتير اشياء كتير حلوة، تعرفت عليها وانبسطت فيها. بتمشوا انتم بالرملية وبتشوفوا الخضار بتقولوا اكيد انا مش على الارض، انا بشي محل من الجنة. لا بتطلعوا بتشوفوا فريز اللي هي اسمها فريز دي بوا، يلي هي بيضة من جوا، كتير قليل، انا ما شفت منهم بعد بلبنان لهلا. طعمتها مش فريز، طعمتها شيء روعة، غريب، سبيسيال، سكر من ميل، سبونجي شوي من ميل، اورجانيك، بتقطفوا بتاكلوا جنة. والشجرة اللي صار لها اكثر من 900 سنة واكثر واكثر، تخيلوا لو فيها تحكي. ما بدك تحب وطنك، يعني قلة الوفا هيدي ربنا بحاسبك عليها، بس ما بدك تحب أرضك بعد كل شيء هالأرض عم تعطينا. سنديانة مثل هي صار لها 950 سنة، يعني كم حضارة كم شخص قطع عليها. تاكلوا عسل من الأرض، بتشوفوا بتشموا ريحة الأرض، بتفوتوا بهيدا الخضار بالمي، يعني كل هالاكتشافات اللي صار لي أشهر أو سنين عم بكتشفها بتعلقني بأرضي أكثر وأكثر، وبتمنى كل واحد منا يرجع يفتح ذهنه ويقول بتعلق بأرضي، بتعلق بوطني، لأنه هو اقل شيء بالايمان، يعني انه الزعتر. قديش الزعتر مهم؟ كلنا بنطلع وبنقول زعتر انه عادي ممكن نعيش كل يوم. قديش الزعتر مهم عالميا، وميات الاف الامتار فينا تنزرع ونودي لبرا. 50,000 متر بعلبك، قديش حلوين، اغلبيتهم للافران بلبنان وبيظهروا لبرات لبنان. ميشيل بيطار، انا اصلا من راس بعلبك. نحن هلا بطيبة، أرض الطيبة مشهورة، اسمها طيبة قد ما هي قوية الأرض، وبينجح فيها كل الزراعات. نحن بنعرف الزعتر بيعيش إذا عطيته بيئة حاضنة، ما في رطوبة، جففته بحرارة معينة، ما شاف الشمس لما يسودش وما شاف الرطوبة لما يعفنش، عندك الزعتر بيعيش 7 سنين بريحة. الزعتر اللبناني كمان عنا عدة أنواع، عنا الزعتر البري اللي ورقته رفيعة كتير، بيجي حد كتير، هيدا بري ما حدا بيهتم فيه بالجبال. وعنا هيدا الزعتر، نحن هيدا الزعتر زارعينه بكل متر مربع 9 أنواع زعتر. نحن معتمدين 9 أنواع زعتر بنزرعهم مع بعضهم. تعلمت من الشوف. أنتوني رح خبرك عن النحل إنه هو حيوان مش مأذي، بس إذا قربنا عليه بصير بده يدافع عن حاله، بصير بده يجي يعقصنا لنا. فمشان نتفادى هذا الموضوع، ولأنه النحلة بس تعقص هي بتموت، وما بدنا نخسر نحن عدد من النحل، بنستعمل الدخان. الدخان بيغشه للنحل، بفكر إنه نحن بفكر في نار، بيلتهي إنه عم بيجمع المونة تبعه مشان يفل. بس ما نبلش بالفحص، هيدي الخلية عبارة عن طبقتين، الطبقة الفوقانية نحن بنستعملها للعسل، الطبقة التحتانية اللي هي ممنوع ندق فيها. هاي الطبقة شو بتجمع عسل تحت، هيدي لازم يكون موني للنحلات. نحن بس بدنا نقطف العسل بنستعمل بس الطبقة الفوقانية. العالم بتفكر العسل بس يتبلور أو بس يجمد، بتفكر إنه هيدا عسل مغشوش، وهو الصح إنه كل شيء عسل فيه أزهار
ممكن انه بعد فتره زمنيه يتبلور ويصير كله سوا مثل مجمع السمنه. كل طلعة على الشوف بتعلم منها. من النحل عم بيخزن ما بيسوى نهائيا اي مبيد. لو شو بيصير فيها افات لخليه النحل نحط له نحن مبيدات كيميائيه، لانه المبيد الكيميائي هو عباره عن غاز بيتبخر، والعسل هي الماده الجاذبه للرطوبه المحيطه فيه، وهذا الرطوبه المحيطه فيه بالخليه هي مشبعه بهالمواد السامه، ففوتتها على العسلات. انا بكون بدي اشتري مرطبان عسل كدواء، بكون عم باخذ فيه نسبة سم، وهذا الغلط الكبير اللي هو أخطر بكتير من السكر. احنا هذا الحجر بنحطه عليه بفيدنا بشغلتين. أول شيء منشان الهواء ما يطير له الغطاء ويصير في عليه ضرر ويصير يهاجمه الأعداء الطبيعية لإله، وتاني شيء هو بيصير بمحلات ما هو علام للنحلة إنه تعرف خليتها. في شيء مهم كتير كمان بدنا نعرفه، انه ما بيسوى انا اليوم كانوا نحلاتي بالجنوب على الحمضيات، ما بيسوى خلي عسل من الحمضيات مع هالعسلات. كل طلع على الشوف برجع بتعلم الاغلاط تبع الزراعه، الاشياء اللي واحد بيقدر يتعلمها وقديش بنقدر نوصل على محل راسنا يصير يفكر اورجانيك، راسنا يصير يفكر بلا رش، راسنا يصير يفكر شو لازم نعمل. سهيل هلا وصلت لعندك وعم بتطلع اول شيء لاول مره بشوف سهل هالقد كبير منه منكوش بس في جوار. شو الخطه؟ هلا هو اول شيء اهلا وسهلا فيكم. نحن بالباروك تقريبا على ارتفاع 1300 متر. اوكي. الفكره من هذا المشروع هي بلشت انه نلاقي شيء طريقه جديده حديثه حتى نستبدل الطرق القديمه او الزراعه القديمه بطرق جديده حديثه علميه. بناخذ شقفه ارض 12,000 متر، اذا بتطلعوا على مد العين في حشيش كله منشال، وجوار مثل كانه في شيء حيوان اجى حفر جوار، مثل شيء كلب حفر جوار. نحن استعملنا التنقير بدون ما ننزع الارض وبدون ما نشيل العشب. هالارض كم سنه صار لها ما حدا ندق فيها؟ حوالي 35 سنه، وهلا عم ترجع تعيش. مش على ايامي يعني، هلا عم نرجع بهذا الظرف العام اللي صار. نحن يعني انا ما صدقت انه حكون مبسوط هالقد. وبالاخر مارك بيروتي اللي بعتقد تعودتوا عليه وبين معنا باكثر من 5-6 حلقات، ومارك عملنا مقابله سوا وخبرنا عن اذا حدا عنده شقفه ارض وين يبلش، يفحص الارض، يتاكد اذا في مي، يشوف اذا بده يزرع شجر او اشياء صغيره، اذا خضره، وكل هالتفاصيل. واحد لازم يحب الارض، ما بيتعلم يحب الارض، لازم يحب الارض ويعرف شو بده يزرع فيها. انا عندي 1000 متر ارض مربع، بليز فيك تنصحني شو لازم بلش ازرع؟ يلا اول شيء انا بسال الكل يسالوا اول سؤال كثير جوهري، في مي او ما في مي، هيدا كثير مهمه. هلا بعدين وين؟ انا على الساحل، على الوسط او على الجبل. هلا اذا كنا بالجبل وعندنا مي، نحن عاده معروف انه اكثر زراعتين فيها طلع مساري ومنيحه على الجبل هن الكرز والتفاح، بس اكيد عم نحكي عن انواع جديده، ما نضلنا بقى نزرع الجولدن والستار كانوا شو كانوا يزرعوا جدودنا، يعني بنروح عن جد على انواع جديده. بدنا نطبق شيء بنسميه الجاب، يلي هي اذا بدنا نقول المعاملات الزراعيه المضبوطه، مش انه يلا كيف ما كان. هلا في كثير زراعات على الوسط بتزبط، من رمان لمشمش لدرقزة عم نحكي شجر، وعلى الساحل عادة معروفين افوكا، موز، وفي كمان عنا الحمضيات، هذا اذا عم نحكي شجر. هلا انا بقول اذا حدا عنده بس 1000 متر ما في يربح منها، سو بده يعملها كرمال بيته، ساعتها انا بنصحه يزرع من كل شيء. هون شغله كثير مهمه تنعمل، يعني يزرع لاكتفاء الذاتي تبعه، بس بدها وقت، اكيد بدها وقت. عشان هيك هي عم تكبر، نحن فينا بيناتهم نزرع مثل البوتاجيه، الزعتر تبعنا، الخس تبعنا، الملفوف تبعنا، البندوره تبعنا، هيك فينا على القليل، لانه هالشجرات بدهم 4-5 سنين ليكبروا، بنكون نحن عم نعمل هالقصص الثانيين كلها. رجعنا بعدين سالنا حالنا السؤال، معقول يكون في اورجانيك ابلز، اورجانيك بيرز، تفاح اورجانيك؟ نعم معقول يكون في اورجانيك ابلز. قديش بدها وقت؟ كيف لازم تنعمل؟ ما بنقدرش. تعقد
سمعت القرشة؟ أنا كتير حبيتها. نحن بلحفد بأبل ناتورا، بستان أورجانيك تفاح. كلمة أورجانيك بدنا كتير نحكي فيها، لأنه أنت تصير أورجانيك بدك تحضير، بدك 3 سنين، بدك تعمل سيرتيفيكيشن. يعني نحن بس نوضحوا ان كل شغله مهمه بنقولها نرجع نعيدها. ببستان تفاح احمر لازم يكون في تفاح ابيض اون ذا سايدز على الجنب، او كرمال كم مطرح كرمال التلقيح. اوكي، هيدا شغله كثير مهمه لانه لازم يكون في نحل حدنا. هيدا مهمه كثير، لازم مشان هيك منرش نقتل النحل بنكون عم نفوت بالحيط، ساعتها شو بيعملوا؟ بصيروا يرشوا هرمونز. ليه بدك تعمل هيك؟ ما النحله موجوده والهواء موجود. في ناس بتطلع وبتقول بدي رشتا العصفور ما يجي، بدي رشتا حشرات ما تجي لعندي. هو ساعة ربنا بيعطيكم الرزق، بيعطيكم تفاح لإلكم وشوي للعصافير، واحد لازم يوعى هذا الموضوع. اول شيء بدك تعرف، هيدا انا بقولها دائما، انه عارف حالك فايت شراكه مع الطبيعه. يعني بده يجي هالعصفور ياكل بدك تخليه، بده يجي المن ياكل بدك تخليه، اذا بدك تنق واخبار وكل هول اورجانيك مش لك. في حدا كان يقول لي انه ربنا بيعطي زياده اللي هن مش لك ولا العصافير. 100%. هي فيلوزوفي، يعني بدك تعمل اورجانيك، بدك تحط هاي القصص بعقلاتك، بدك تعرف انه صعب، بدك تعرف عندك 3 سنين تحضير، مش انه كيف ما كان. اذا انتم رشيتوا اكيد عم تقتلوا كل الحشرات اللي منا منيحه، بس عم تقتلوا النحل، عم تقتلوا الكوكسينال، عم تقتلوا كثير ناس، كثير كائنات بشريه كثير مهمه، هي بتفيد وهي بتساعد. اهم شيء النحل، والنحل هو اللي بخليه بستانكم يصير يعطي مرتين اكثر. طب اذا رشينا وراحوا النحلات، هول كل الاشياء تعلمناهم. اليوم اللي عنده شقفة أرض إن كانت 1000 2000 أو 5000 متر، أهم شيء ما يزرعها من زيت الشغلة. أبداً. مزبوط. هذه الزراعة المستدامة هي الحياة، هي الحياة. شوية خيار، شوية بندورة، شوية كذا. أنت إذا زرعت تين قطفت موسم تين، أنا عم بقطف موسم تين، موسم عنب، موسم رمان. شو أهمية بأرض هالقد كبيرة أنت مبسوط فيها وعم تزرعها وعم تستفيد منها، بس يكون في بقلبها نحل؟ أهمية النحل بالأرض إنه اليوم بالزراعة الحديثة عم بيستعملوا الهرمونات تيرشوا كل شيء، خضرة وشجر، منشان التلقيح، منشان يزيد الإنتاج عنده. النحلة بالأرض ما في أبرك منها، هي اللي عم تزيد التلقيح كل شيء، إن كان خضرة ولا شجر ولا شيء، والاستفادة بالعسل. عم نحلي درسنا بالعسل وعم نستعمله دواء. نحن بنحكي عن غابات الأرز، وساعات لما نقول أرز بنقول بشري. مشينا بإهمج، مشينا بجاج، مشينا بكتير غابات أرز بيناتهم تنورين ونيحة، وشفنا كمية الأرز اللي عناهم بلبنان. وإن شاء الله يا رب شي نهار المشروع إنه ينوصلوا كلهم ببعضهم. أكثر من 15 ضيعة بهذا المشروع، هيدا تعلمنا منها كتير، خاصة ساعة تمشينا بأرزات دجاج. تقربنا من ربنا وشفنا هذا المنظر اللي كتير حلو من فوق من التلة بتبين بيروت. لك أحلى بلد بالعالم لو شو ما صار وشو ما قالت العالم. حاليا بلبنان عندنا بس 16 محمية، ما انهم كثير معروفين كلهم. هيدا الميبل؟ هيدا ميبل. نحن بلبنان عندنا 3 انواع عصر، اوكي، او قرابة بالفرنساوي. تعلمت كتير، تعلمت كل يوم بتعلم. وهيدي الفكرة انه نعمل لايف مع بعضنا خاصة على يوتيوب بتخلي كل انسان يحكي، يعطي اللي بقلبه. اكثر شخص يمكن اثر فيي هو مختار مارون بال200. شو هالضيعة العظيمة يلي مش اخذة حقها. قديش في دول حدنا تغيرت اسمائها. سوريا مثلا كانت بلاد الشام، العراق بلاد ما بين النهرين كذا. لبنان بعده لهلا لبنان، وبعده أرض وقف لله. ومثل ما الله إجا على هالدنيا وتعذب، كمان اللبنانية بدهم يتعذب. ولأنه هو أجمل شيء بالدنيا، كل الدنيا عينها على. وال200 قلت لك مرة الماضي هي مصغر لبنان. ونفس الخبرية. أنت هون شقفة. هذا الجسم اللي حامله من التراباطة. العرق اللي بينزل بيسقي شجرة. المزارع أكتر إنسان عنده أمل. كل إنسان ممكن بلحظة صار في خطر يهرب، إلا المزارع. آخر واحد بفل من أرضه، ويمكن بيموت وما بفل. وهيك شوي بخلص
اول مرحله اول برمه، وابتداء من بكره بنرجع بنبلش برمه جديده تنفوت اكثر نتعرف على الارض، تنغوص اكثر بالارض، تنتعمق بشو لبنان بيعرف. وبدي اخلص بنقطه واحده اقول نحن اليوم صيفيه وعم نزرع. طب عبالنا نبيع تفاحاتنا ب 7000 ليره الصندوقه، عبالي بيع بندورات اليوم وخياراتي كلهم، اوصل بعدين بالشتويه واقول ما بقى عندي شيء. لازم نرجع نتعلم نعمل مونه، لازم نفكر انه نصنع اكلاتنا، لازم نصنع تفاحاتنا، لازم نصنع بندوراتنا، لازم نصنع خياراتنا وغيره وغيره. وان شاء الله كلنا بنرجع نكون عم نصنع بالصيفيه تنشتري للشتويه، تيقطع موسم ورا موسم ورا موسم، ونضلنا ماشيين ومكتملين بلا ما نعوز شيء من برا. احلى بلد بالعالم، مش بس باكلاته، مش بس بزراعته، بناسه، بمعرفته، بتراثه، بتاريخه. رح نرجع نبنيه سوا اكيد. فترة صغيرة بتقطع.